السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول ليكونومي مونيتير اي فينونسيير 2. في الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا لا كوريكسيون بالنسبة للتي دي نيميرو 2 اللي هو لا موني بالنسبة للكينيزيان. دونك في الفيديو اللي فات كنا شفنا الكوريكسيون تاع التي دي 1 اللي شفنا فيه جميع الافكار اللي ممكن انها تحط في ليكزامان بالنسبة لي كلاسيك، ودابا غندوزو للتي دي نيميرو 2 وغنشوفوا الافكار العصارة تاع الافكار اللي جاو بها لي كينيزيان. دونك ركز معايا ويلا نبداو على بركة الله. بداية غنشوفوا الكيسيون الأول اللي معطينا اللي هي ديفينير لا موني شي لي كينيزيان، يعني شنو هو التعريف اللي عطاو لي كينيزيان بالنسبة لا موني. دونك Keynes a développé une théorie de demande de monnaie اللي سميتها la théorie de la préférence pour la liquidité. دونك هنا كملاحظة اون فوا تسمع لي كينيزيان خاص تعرف بلا البرانسيب اللي جا بيه اللي هو لا تيوري دو لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي. ماشي ديما في الامتحان غايقول لك عطيني اللي زيدي بالنسبه لكينيزيان، ولا ديما غادي يذكر كينيزيان. يقدر يذكر لا تيوري دو لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي وانت اوتوماتيكمون خاصك تعرف بلا كيدوي على لي كينيزيان وتحط جميع الافكار اللي جا بهم كينيز. دونك هذا هي الفكره اللي جابها لي كينيز لا تيوري دو لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي، وهاد لا تيوري هادي مبازيه سيغ لو طو دانتيري. دونك هنا اوتوماتيكمون اون فوا تسمع كينيز اون فوا تسمع لو طو لا تيوري دو لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي خاص ضروري انك تذكر لو طو دانتيري. شفنا من قبل بالنسبه لي كلاسيك باللي هما ما كيعترفوش بلو طو دانتيري وعندهم لا موني كوم اون مارشانديز. اما بالنسبه للكينيزيان مختلفين تماما على لي كلاسيك وكيقولوا بلا لو طو دانتيري هو واحد لانديس اللي هو مهم بالنسبه ليكونومي. اوكي. إلا إسيي كينيز بو ريبوندر على كيسيون، حاول ما أمكن كينيز أنه يجاوب على واحد السؤال اللي هو بوركوا لي زاجون ايكونوميك ديتيان-تيل دو لا موني، علاش لي زاجون ايكونوميك تيخبيو لا موني عندهم وما كيصرفوهاش يعني في البلاصه. هنا في الاخير توصل ل 3 غيزون، 3 اسباب مهمه اللي كتفسر هذيك لا ديتونسيون. الموتيف الاول ولا السبب الاول هو لا موتيف دو ترانزاكسيون، يعني واحد لاجون ايكونوميك فاش كيشد الصالير ديالو ما كيصرفوش كامل ولكن كيخبيه. علاش؟ بوغ لي ترانزاكسيون، يعني باش يشري ما كيشريش دابا في البلاصه، ما كيشريش بهذاك المونطون كامل ولكن كيخبي واحد البارتي منه. علاش؟ باش يشري بها من بعد. يقدر انه لي بري يكون يهبطوا من بعد ولا واحد شي سبب اخر. دونك هذا هو لو موتيف الاول، لو موتيف دو ترانزاكسيون. كاين السبب الثاني هو لو موتيف دو بريكوسيون. البريكوسيون اللي هو الحذر، يعني واحد لاجون ايكونوميك فاش كيدخلوا الصالير ديالو ما كيصرفوش كامل وكيخبي واحد البارتيه. علاش؟ كما كنقولوا حنا بالدارجه كيخبيو من لوير الزمان. يقدر انه مثلا يمرض شي واحد من العائله ديالو، يقدر انها توقع واحد لا كريز ايكونوميك، يقدر انه يجريو عليه من الخدمه ولا بزاف تاع الاسباب. يعني كيخبي هذاك المونطون تاع الفلوس لدوير الزمان، يعني شي حدث يقدر يوقع في المستقبل اللي هو ماشي متوقع. دونك هذا هو لا بريكوسيون. والسبب الثالث والاخير هو لا موتيف دو سبيكولاسيون، يعني انا كاجون ايكونوميك فاش كيدخلني صالير في الاخر تاع الشهر ما كنصرفوش كامل، كنخلي واحد البارتيه كنحطها في لا بنك. سي لا سبيكولاسيون ديما مرتبطه بلا بنك او لوطو دانتيري، يعني كنخبي هذاك المونطون في لا بنك. علاش؟ باش نستافد من بعد من هذوك الفلوس اللي غادي تعطوني سو فورم دي زانتيري. دونك هذه هي لا سبيكولاسيون. دونك كخلاصه اللي جا في هذه لا كيسيون هذه انه اون فوا تسمع كينيز خاص ضروري انك تذكر لا تيوري دو لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي، خاص ضروري انك تذكر لو طو دانتيري، واخيرا لي 3 غيزون ماجور اللي كيبينوا لينا علاش لي زاجون ايكونوميك كيخبيو فلوسهم، اللي هما لو موتيف دو ترانزاكسيون، لو سبيكولاسيون، الى الاخير اللي هو دو بريكوسيون. اوكي. نمشيو دابا نشوفوا السؤال الثاني اللي كيقول كيل سون لي ديفيرونس اونتر لا تيوري فريدمان اي دو كينيز، يعني شنو هما الاختلافات اللي كاينين بالنسبه للنظريات ولا الافكار اللي جابهم فريدمان وكينيز. دونك بدايه من بين الاختلافات اللي كاينين بانه فريدمان prend en compte un large éventail d'actifs et précise que l'activité économique globale ne dépend pas uniquement d'un seul taux
d'intérêt mais de plusieurs. يعني هنا فريدمان انه قام بواحد الدراسه بالنسبه لمجموعه تاع لي زاكتيف فينانسيير بحال لي زاكسيون لي زوبليغاسيون لي بار سوسيال لي ديبو او بنك. دونك هادو كلهم لي زاكتيف. فاش دار هذيك الدراسه كامله بريسيزا يعني قرر بلا لاكتيفيتي ايكونوميك جلوبال ما كترتبطش فقط بواحد لو طو دانتيغي ولكن بزاف تاع لي طو دانتيغي. دونك الفكره هي هذه. فريدمان تيقول لكم بلا ما كاينش طو دانتيغي واحد ولكن كاينين بزاف. من بين الاختلافات كذلك انه فريدمان considère les actifs réels et la monnaie comme des substituts. Les agents font un choix entre les deux lorsqu'ils détiennent leur demande d'encaisse. Donc هنا فريدمان قرر بلا انه لي زاكتيف غيال ولا موني هما واحد لي سبستيتي، يعني نقدروا اننا نختاروا بيناتهم. مثلا انا كاجون ايكونوميك بغيت ندوموندي لا موني، يعني انا محتاج فلوس، عندي جوج لي شوا، يما لا دوموند لا موني من لا بنك، يعني غنمشي لا بنك غناخذ هذاك المونطون اللي انا محتاجو وغادي نحط هذاك الشيء اللي كنملك انا، مثلا واحد الارض سو فورم دي غارونتي. ضروري فاش نمشي لا بنك راه خاص لي غارونتي باش لا بنك تضمن لا باغ ديالها. دونك هذا هو الحل الاول. والحل الثاني هو انني غادي نمشي وغادي نحط هذوك لي زاكتيف غيال ديالي سو فورم دي تيتر، يما غالبا تيكون دي زوبليغاسيون، يعني هذيك الارض اللي كانت عندي كنحطها سو فورم ان تيتر، وبالتالي انا كنبيع هذاك لو تيتر، وهذاك لاجون اللي كيشري من عند داك لو تيتر كيعطيني الفلوس لواحد لا ديوغي اللي كتكون محدده. وكذلك لو طو دانتيغي تيكون نيغوسيابل، كنتفقوا بيه انا ولاجون ايكونوميك الاخر. فبالتالي هنا لي زاجون ايكونوميك عنده الاختيار، يا اما لي زاكتيف غيال لي زوبليغاسيون ولا كيمشي لا دوموند لا موني اوتوماتيكمون بالنسبه لا بنك. دونك هذه هي الفكره بالنسبه لفريدمان. وفي الاخير كينيز كيقول بلا كينيز غروب تو لي زاكتيف، كاع هذوك لي زاكتيف جمعهم في واحد الجروب، يعني في واحد المجموعه، الا باستثناء لا موني اون اون سول كاتيجوري، يعني الا باستثناء سميتو الفلوس اللي هما لا دوموند بالنسبه لا بنك حطهم في واحد الكاتيجوري بوحده. فبالتالي هنا كينيز فرق لي زاكتيف الاخرين مع لا موني، يعني حط واحد الجروب خاص بالنسبه لي زاكتيف بحال لي زاكسيون لي زوبليغاسيون اي لي بار سوسيال في واحد البارتي، الا لا موني حطها في واحد البارتي اخرى. دونك هذه هي لا كيستيون الثانيه، وهادو هما الافكار اللي جاوب بها. ثالثا نشوفوا بالنسبه لا دوموند دو موني est-il affecté par la variation de taux d'intérêt chez Keynes et Friedman. السؤال الثالث كيقول واش لا دوموند دو موني كتأثر انطلاقا من لا فارياسيون، يا اما الارتفاع ولا الهبوط تاع لو طو دانتيغي بالنسبه لكينيز اي فريدمان. دونك الفكره الاولى كو سو سوا بور كينيز او بور فريدمان، يعني هاد الفكره هذه الاولى متفقين عليها بجوج كينيز و فريدمان. قال لك بلا لا دوموند دو موني diminue quand son rendement relatif anticipé baisse. يعني une fois le rendement anticipé baisse، يعني انه هذاك العائد اللي كيرجع ليا ولا هذاك الربح اللي كيكون من مورا واحد الاستثمار كنديرو. مثلا انا دومونديت لا موني واحد المونطون ودرت بيه واحد الانفستيسمون، فبالتالي هذاك لو روندمون غولاتيف انتيسيبي الا كان ناقص، فبالتالي هذوك الارباح اللي جاو من مورا داك الاستثمار كانوا ناقصين، اوتوماتيكمون ما غاديش نعاود ندوموندي لا موني، و اوتوماتيكمون لا دوموند دو موني حتى هي ديميني، حتى هي كتباسا. فبالتالي هاد الفكره هذه متفقين عليها بجوج كينيز و فريدمان. وكذلك sauf que la demande de monnaie keynésienne est affectée par la variation des taux d'intérêt puisqu'elle limite la détention de la monnaie comme une réserve de richesse. Donc هنا بالنسبة للفكرة الثانية كينيز هنا كيتافكتا par la variation de taux d'intérêt. قلنا كينيز ديما فاش كيدوي ضروري ما كاين انه كيجبد لو طو دانتيغي. لو طو دانتيغي قال لك il limite la détention de la monnaie. مثلا une fois لو طو دانتيغي كيهبط، فبالتالي لي زاجون ايكونوميك اشنو كيديروا في هذه الحاله؟ الى لا دوموند الى لو طو دانتيغي هبط، فبالتالي لا سبيكولاسيون يعني الناس ما غاديش يبقاو يديبوزيو فلوسهم في لي بنك، فبالتالي طو دانتيغي نقص. كذلك لا سبيكولاسيون لو ديبو بالنسبه لا موني في لي بنك حتى هو غادي تنقص. وحنا عارفين بلي هذاك لو ديبو يعني هذيك الفلوس اللي كتحط في لا بنك هي اللي كتعاود انها كتعطى الناس اللي كيدومونديو د لا موني. فبالتالي اون فوا غادي نقص لو طو دانتيغي، سي لو طو دانتيغي بيس
كذلك غادي تنقص لا سبيكولاسيون وغادي تنقص لا دوموند دومون. يعني واخا الناس انه غادي يدومونديو ما غاديش تكون هذيك الفلوس اللي هي كتجي من الاصل من هذوك لي ديبو اللي كتحطوا في لاموني. فبالتالي هنا لو طو دانتيغي كذلك كيليميت لينا لا ديتونسيون دو لا موني، حيتاش اصلا لا ديتونسيون دو لا موني هي واحد لا ريزيرف دو لا ريشيس. دونك هذه هي الفكره الاولى. الفكره الثانيه هنا فين كيحاولوا انهم يبينوا لنا ما بين لو روندمون انتيسيبي تاع لي ديتر وكذلك المقارنه تاعهم مع لا دوموند دو لا موني. مثلا un agent détient des titres si le rendement anticipé est supérieur à celui des monnaies. واحد لاجون ايكونوميك اللي كيخبي فلوسو في لي تيتر، علاش كيخبيهم في لي تيتر؟ حيتاش لو روندمون انتيسيبي يعني العائد تاع الربح اللي كيرجع من لي تيتر تيكون كبر بالنسبه انهم يحطوا في لا بنك. علاش؟ حيتاش انه بالنسبه فاش كيخبي فلوسو في لي تيتر كتكون هذاك الشيء نيغوسيابل بالنسبه للوطو بالنسبه لا ديوري. دونك اوتوماتيكمون واحد لاجون غادي يمشي للبلاصه اللي غادي يكون رابح فيها مزيان. دونك الى دار لا ديتونسيون د لا موني في لي تيتر يعني بلي انه الربح ولا العائد اللي كيجي من لي تيتر كبر من لا موني. دونك شفنا قبيله بلي سو سون دي سبستيتي، يعني لاجون ايكونوميك يختار لو شوا اللي باغي هو واللي عنده فيه الربح اكثر. ونمشيو للسؤال الرابع والاخير اللي هو اللي كيقول واش لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني ايتيل بريفيزيبل. يعني بريفيزيبل سا فو دير واش هذيك لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني نقدروا اننا نتوقعوها واش غادي تطلع ولا غادي تهبط بالنسبه لا فيزيون كينيز اي فريدمان. دونك اولا فريدمان قال بلا لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني اي بريفيزيبل، يعني نقدروا اننا نتوقعوها. علاش؟ puisque la demande de monnaie ne dépend pas uniquement deux obligations اللي يعني لو طو دانتيغي. دونك كما كتشوفوا في هذه العلاقه هذه بلا في كتساوي بي في كيو على ام، يعني لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني مرتبطه بلو بري بلو كونتيتي البي اي بي تاع لو بيي وكذلك لا موني اون سيركولاسيون في ليكونومي. فبالتالي اون فوا هاد ثلاثه العوامل بثلاثه زائد لو طو دانتيغي اللي هو كيتحكم فيهم كاملين هما اللي كيحددوا لينا هاد لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني. فبالتالي اون فوا كنعرفوهم كاملين كنعرفوا واش هاد لا فيتيس غادي تطلع ولا غادي تنقص. فبالتالي فريدمان قال بلي هاد لا فيتيس دو سيركولاسيون راها بريفيزيبل، يعني ممكن اننا نتوقعوها واش غادي تطلع ولا غادي تهبط. دونك هذه هي الفكره بالنسبه لفريدمان. اما بالنسبه كينيز يدي لو كونترير، قال العكس، قال بلا لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني ما يمكنش اننا نتوقعوها بتاتا. علاش؟ حيتاش هاد كاع لي بارامتر هادو كيطلعوا وكيهبطوا، يعني ما يمكنش اننا نقدروا نتوقعوهم. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا. بالنسبه شفنا فيه كيلكو زيدة بالنسبه لا فيزيون كينيزيان. دونك ممكن احتمال كبير انه بعض الاسئله من هادو يقدروا تحطوا انهم في لي زيكزام. دونك نتمنى ان الشرح يكون واضح ومفهوم. فبالتالي اللي عنده شي سؤال ولا استفسار يخليه في لي كومونتير. دمتم في رعايه الله ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.